دورالو سوال اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 24 پارہ پہلے رکوع سے دوسرے رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کرے، آمین ثم آمین۔ اللہ يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة إذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدلهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضرا دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون آمین ثم آمین۔ 24 پارہ پہلے رکوع سے دوسرے رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کرے، کوئی غلطی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے، آمین ثم